في يوم من الأيام مدير مصنع كان بيتمشى وسط العمال، لقى شاب واقف جنب الحيطة ولا بيشتغل ولا باين عليه عنده أي شغلانة. فراح ليه المدير وسأله بهدوء كده: أنت بتاخد كام في الشهر؟ الولد اتفاجأ بسؤال وبكل هدوء رد عليه: حوالي 5000 دينار يا فندم. ليه؟ المدير من غير ولا كلمة طلع محفظته وعاد 5000 دينار كاش واداهم للولد وقال له: أنا بدفع للناس هنا علشان يشتغلوا مش يقفوا، خد مرتبك وامشي من هنا وما ترجعش تاني. الولد أخد الفلوس ومشي بسرعة ولا حتى ناقش ولا قال كلمة. والمدير بص للناس اللي حواليه وقال بصوت عالي فيه تهديد واضح: اللي مش هيشتغل مالوش مكان هنا. بس بقى المفاجأة كانت بعد كده. المدير بص لواحد من الموظفين اللي شافوا اللي حصل وسأله: مين الولد اللي طرده ده؟ الموظف بكل بساطة رد وقال: دي كان بتاع البيتزا يا فندم، جاي يوصل الأكل. يعني الراجل دفع 5000 دينار لتوصيل بيتزا. ودي درس مهم جدا في القيادة يا صديقي. ما تسرعش في قراراتك، اسأل وافهم الأول قبل ما تاخد خطوة ممكن تندم عليها. لو عاوز فعلا تتعلم فن القيادة وتحمل المسؤولية لازم تراجع نفسك في حاجات كتير. مش كل موقف يستاهل قرار سريع، والمسؤول الحقيقي هو اللي يعرف يوزن الأمور قبل ما يتصرف. هتلاقي رابط في الوصف تحت في مقالة بتتكلم عن أفضل 10 نصايح لإتقان فن القيادة. اقراها وإن شاء الله هتعجبك. وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وفعل الجرس علشان توصلك كل القصص اللي فيها عبرة وحكمة. بس كده صديقي، سلام.